That's crazy. Oh. اشترك في القناة وفعل زر الجرس واعمل كمان اعجاب يبقى انت راجل محترم. اشترك في القناة وفعل زر الجرس واعمل كمان اعجاب يبقى انت راجل محترم. ومشاركة على الفيسبوك والتويتر وجوجل بلس خليك بقى راجل الاصل. انا عارف يا منصور، ده حاجات غريبه جدا يا جدع. ده كل شويه خناق يا اخي. ده كل شويه خناق وعمالين يعملوا ده خناق. كلام يحصل في المدارس ده؟ في مدارس ده ولا ده؟ انتوا ايه اللي انتوا عايزين تعملوه انتوا ولا؟ فهمهم ان ده غلط يا منصور. انتوا عايزين تبوظوا ايه تاني بقى؟ ها؟ ايه اللي انتوا عايزين تبوظوه بقى ولا تعملوه انتوا ولا؟ لا يا اخويا، عايزين تبوظوا حفله عيد ام عباس ولا ايه؟ مش خلي عندك. الله، بتقول ايه يا ابني انت؟ ايه اللي بقول ايه ولا احنا هنا في مدرسه لازم يكون تخلي عندك قله ادب ولا تخلي عندك الله. احنا جايين نعمل اي نفسي اسمع منك جمله مفيده. جمله مفيده ولا مش جمله؟ هو انت جايبني عشان تخليني اخلص انت ولا كلمه ولا تقولش اي حاجه الله. عمالين يعملوا في البتاع رايحين جمله واحده مفيده. ايه اللي جمله؟ هو انتوا الاثنين هو انت مفيش حد مالي؟ مفيش حد مالي؟ ايوه مالي ايه؟ كمل بقى كمل، هتيجي معاك. ليه اللي مالي؟ هتجمع اهو، كمل. النبي يا اخويا، انت مالك ومالي؟ انت اللي جمع ولا مش هجمع؟ يا شيخ اجري كده، بلاش بتاع اجري يا شيخ اجري كده ولا اجري ولا بلاش كده. اوعى سيب الجلابيه، سيب الجلابيه، اوعى مالهاش الحاجات ده. اوعى سيب التلفيعه بتاعت اجري، مالكش دعوه بقى. انت مالك؟ اجري يا شيخ اجري كده بلاش. مش امك بتيجي عندنا؟ الله، ايه اللي امك بتيجي عندنا؟ الله، ولا امي تيجي عند امك ولا امك تيجي عند ابويا يا سيدي. اجري مالكش دعوه. اجري يا شيخ اجري. وابوك اللي بياخد مننا السندوتشات. انا ابويا اللي بياخد منكم سندوتشات، وابوك اللي راح رشح نفسه في الانتخابات وسقط. اجري يا راجل اجري بلاش بتاع ده ولا ده بهدلني وعمل لي. اوعى ولا اجري، اوعى ولا بلاش قله. انت عايز ايه انت منه ولا عايز ايه انت؟ اديني بوسه، اديني بوسه. ايه اللي بوسه ولا؟ الله، بوسه ده؟ احنا هنا في مدرسه ولا مبوسه؟ اوعى يا سيدي انت، انا مالي؟ اوعى، انت عايز ايه انت؟ بحبك يا منصور. اتكلم ابويا يا سيدي ولا اعمل ايه؟ ايه يا سيدي؟ انا ما بنامش الليل. نمشي الليل ايه؟ عندكم اكلام لازم ولا ايه؟ والله العظيم ثلاثة. رش، عارف رش ايه؟ رش محمد طه يا اخي، ولا ترش اي Hehehe